مرحبا بكم الناس الكل في قناتكم أخبار من الناس. وأخيرا ظهور ريم الرياحي في برنامج تلفزي بعد اللي صار الكل. ريم الرياحي هي ضيفة الهادي الزعيم هذا الأسبوع على قناة الحوار التونسي في برنامج فكرة سامي الفهري باش تحكي بالتدقيق شنو اللي صار. يا ندرا الحكاية ذيك اللي صارت صحيحة، حكاية القضية اللي رفعها ضد زوجها قضية الزنا، يا ندرا القضية هذه صحيحة ولا باش تحكي على برشا حاجات عمرها ما حكيت فيهم ريم الرياحي، باش تكشف المستور، باش تحكي ما حصل في الفترة الأخيرة وشنو الأسباب اللي خلاها ما تحكيش، ما تدافعش على روحها، ما حكت حتى حكاية. هذا اللي خلات الشكوك الكل تجي ضدها. اليوم حكاية جديدة نتاع ريم الرياحي باش تكشفها، باش تقول عليها شنو اللي صار بالضبط في الفترة الأخيرة. نتصور أنه حلقة باش تاخذ صدى كبير برشا ونسبة مشاهدة عالية وعالية جدا على قناة الحوار التونسي. بحاجة صارت لي وأخي بحاجة تنجم تصير لأي حد، عنوانها ثورة.